بسم الله الرحمن الرحيم. أحبائي أحباء كايرو دار، أهلا وسهلا بكم وأسئلة القصة الفصل الأول. وصلنا دلوقتي question number 7. بيقول في quotations بيقول in 6 أو if in 6 months time I am in a position to take this job then I'll certainly say yes. لا في خلال 6 شهور I am in a position to take this job. خلاص أنا هقبل الوظيفة دي. Then I'll certainly say yes. هقبل بالتأكيد. Who said these words and to whom? اللي قال الكلام ده بالتأكيد رودولف راسندل to his sister-in-law Rose. Why did the speaker accept the job? قلت قبل الوظيفة ليه؟ جاوبت على السؤال ده كتير قبل كده. Because the job was interesting أو sounded interesting. He had a lot of time before the job. عنده وقت قضيه to be free before doing the job. وفي نفس الوقت كمان الشخص اللي عرض عليه اللي هو روز was persuasive، كانت مقنعة. she asked him in a way that he couldn't refuse، بطريقة ما يقدرش يرفضها طبعا. What did the speaker decide to do during the 6 months before starting his new job؟ قبل ما يقضي أو قبل ما يشتغل في الوظيفة دي أصلا قدامه لسه 6 شهور، هيعمل إيه؟ He said or decided to visit Ruritania and to attend the coronation of Rudolph V. ده الكلام الداخلي اللي كنا احنا عارفينه كقراء، لكن الظاهر بقى قال لهم I was going to make a tour in the Alps، فسح طبعا في جبال الألب، وفي نفس الوقت to write a book، يكتب أو يألف كتاب about the social problems in society، عن العادات الاجتماعية أو المشاكل الاجتماعية في المجتمع أو في إنجلترا. Yes, indeed. No, number 8. Yes, indeed. Writing a book is the best way to get into politics. تأليفك لكتاب هو شيء كويس جدا إنك تتعمق أو تخش في السياسة بمعنى أصح. Who said this to whom؟ اللي قال الكلام طبعا روبرت راسندل said this to رودولف راسندل. فرقوا أحبائي. This was said by Robert Rasandel to his younger brother رودولف راسندل. اللي قال الكلام ده Lord of Pearlsden لأخوه الأصغر اللي هو الشخصية الرئيسية بتاعتنا رودولف راسندل. When did the speaker say this sentence؟ قال الكلام ده إمتى؟ The speaker said this sentence when Rudolf said he was going to write a book. He was going to write a book. قال له هألف كتاب about social problems in society أو in the country. What kind of box did the addressed person actually write؟ ايه بقى الكتب اللي هيألفها بقى؟ He wrote a book about his journey to Ruritania. الكتاب اللي كتبه بقى او اللي ألفه في الآخر وعرفناه يعني او احنا قرأناه في القصة مش كتاب طبعا عن السوشيال بروبلمز، لا، الكتاب اللي احنا قرأناه بيتكلم عن his adventure، المغامرة بتاعته in Ruritania. تمام؟ عندي كمان سؤال بيقول We have had quite a few important people visiting this city recently. عندنا ناس مهمين كانوا بيزوروا المدينة. Who said this and to whom؟ Bertrand to Rasandel. Which city؟ They were talking about Paris. Referring to Paris بيشير لباريس. Whose name of those important people did the speaker mention؟ ذكر اسم مين في الناس المهمين؟ اتكلم عن مين؟ اتكلم طبعا عن أنطونيت دو موبا. Number 10. He is the half brother to the king of Ruritania. الأخ الغير شقيق لمين؟ لملك روريتانيا. People say he was his father's favorite son. كان الابن المدلل أو المفضل عند أبيه. Who said this words to whom؟ قال الكلام ده جورج فيذرلي. طبعا ده صديق راسندل. قال طبعا راسندل when they were in Paris. Who are they talking about؟ بيتكلموا عن مين؟ For sure they were talking about Duke Michael، Black Michael، أو the Duke of Streltsau، كلها ألقاب لديوك مايكل. Why do people like Michael more than the king؟ طب ليه الناس بتحب مايكل أكتر من الملك؟ Because he has always lived in Ruritania. عايش معاهم. He cares about the people. بيهتم بيهم. But the king is almost a stranger, was living abroad.
تقريبا تقولوا ممكن تقولوا ده غريب عنهم. he has been abroad most of his life. كان عايش بره معظم حياته. دلوقتي انتقلنا لسؤال تاني يا احبائي. السؤال التالت في الامتحان دايما يبقى find the mistake. مهم جدا تعرف ان الفايند ذا ميستيك بتبقى ممكن تغير الجمله كلها، تبقى ممكن تكون معلومه كلها خطا. ممكن تكون في زي ما قلت مسميات، اسم شخص مثلا مكتوب مكان شخص اخر. ممكن جزء من الجمله وهكذا. شوف الصح فين وقاعد صياغه الجمله بالطريقه اللي تناسبك، لكن في الاخر تديني معلومه صحيحه. فهنشوف مع بعض الاسئله وهنشوف بعد كده الاجابات بتاعتها. نقرا مع بعض بسرعه كده. بيقول لي روبرت didn't realize that his position had responsibilities. تفتكروا ان روبرت اللي هو اللورد بيرلزدن ما كانش مدرك ان منصبه وظيفته عليها تبعيات، عليها مسؤوليات معينه؟ ما اظنش. جورج realizes his position in society has responsibilities. ما اسموش جورج، عارفين اسمه ايه؟ Sir Jacob Riddle was going to become a king in 6 months time. هيبقى كينج غريب قوي، هيبقى كينج ولا؟ صح كده شطار، عرفتوا الحل فين. Sir Bertram didn't know which country he would be working in. مين مش عارف انهي دولة هيبقى سفير فيها؟ بيرترام ولا؟ هو الشخص اللي انت قلت عليه ولا ده؟ Number 5. رودولف راسندل is Lord of Burlesdon أو Lord Burlesdon، الاثنين صح. Lord Burlesdon أو Lord of Burlesdon. يا ترى رودولف ولا مين؟ اسمه ايه الشخص الصح اللي هو طبعا اللورد اوف بيرلزدن. Number 6. رودولف راسندل studied at a German school and a German embassy. كان يعني درس في سفارة ألمانية. نشوف. Number 7. رودولف speaks neither German nor English. لا بيتكلم لا انجليزي ولا الماني، مش معقول طبعا. رودولف واحنا بنعلم بقى اللي هو بيتكلم ايه؟ German, English, French, Italian and Spanish. ده بيتكلم لغات كتير جدا. رودولف was bad with a gun. قلنا من his skills مهاراته. يا ترى was bad with a gun ولا good؟ نشوف. And a weak swordsman. يعني كان يعني مبارز بيستخدم السيف بشكل كويس ولا لا؟ نشوف. هنا كلمة weak معناها ضعيف. رودولف was very good at riding a bicycle. معقولة؟ ولا riding something else. It is only the red hair that makes Rudolph different from his brother. هل هو الشعر فقط اللي بيغيره عن اللي بيخليه مختلف عن اخوه؟ يعني الاثنين مثلا شايفين ان في مسؤوليات عليهم؟ لا بالتاكيد. شوف الإجابة مع بعض احبائي بسرعه كده. طبعا روبرت didn't realize، لا رودولف هو اللي مش مدرك اهميه منصبه. روبرت realizes his position in society has responsibilities. يعني مش جورج فيدر اللي شغال في السفاره ملوش دعوه ابدا بحكايه البوزيشن ولا الريسبونسبيلتي. سير جيكوب روديل was going to become a king ولا an ambassador؟ لا طبعا اشتغل سفير. يعني مش هيشتغل ملك، جيكوب روديل هيشتغل سفير in 6 months time. سير جيكوب روديل didn't know which country. الراجل عارف ان هو عين سفير في دوله ما. to be a good country تبقى دوله كويسه لكن the name of the country he doesn't know. ما يعرفش اسم الدولة لكن يعرف انها مدينة او دولة تبقى دولة كويسة. Number 5. روبرت راسندل is Lord Burlesdon. طبعا مش رودولف، روبرت. رودولف راسندل studied at a German school and a German university, not a German embassy. رودولف speaks both German and English. الراجل اللي بيتكلم ايه يا احبائي؟ لا قلنا عند كلمة نيزر نور. لا قلت لا طبعا نفي نيزر نور both and بيتكلم كل من الألمانية والإنجليزية. لكن لما كنت بقول لا ولا كنت بقول كلمة نيذر نور. رودولف was good with a gun and a strong swordsman. خلي بالنا الصفات. was good with a gun يعني بيمسك المسدس كويس او بيستعمله كويس وفي نفس الوقت مبارز بيستخدم السيف بشكل جيد. Number 9. Rudolph was very good at riding a bicycle. طبعا خطأ. riding a horse. A good horse rider. It is not only the red. شفت بقى بشكل بسيط جدا كان بيقول لي فقط هو الشعر الاشقر او الشعر الاحمر اللي بيميزه عن اخوه. قلنا لا. It's not only مش بس الشعر الاحمر. حد ممكن صيغه بطريقه ثانيه يقول لي
they have different personalities. إن في كمان إيه شخصيتين مختلفتين. One sees أو Robert sees that his position has responsibilities, but Robert Frostenthal sees that his position has opportunities. And by this we come to the end of our show today. Until we meet again, good luck and goodbye.